السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة جايبه لكم فكرة جديدة لتكوين مربع لعمل مفرش سرير من أحدث الموديلات اللي نزلت السنة دي لعمل مفارش السرير. مربع رائع جدا مميز وطريقته جديدة وجميلة جدا في نفس الوقت. هنستخدم فيه مجموعة من الألوان، لكن طبعا اللون الأسود غالب. أنا بعتذر طبعا إن اللون الأسود مش بيبان كتير في الشغل، لكن هو الموديل بتاعنا لازم نستخدم فيه اللون الأسود. هنستخدم مجموعة من الألوان زي ما احنا شايفين من خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنبتدي نشتغل أول راوند أو أول سطر معانا باللون الأسود، وهو مكون من غرز حشو. هنشتغل 5 سلسلة وبعد كده هنشتغل 8 غرزة حشو. ازاي بنشتغل بقى الشغل بتاعنا؟ هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأسحب وأخرج من جواها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون مجموعة من السلاسل، 5 سلاسل. بيكون عندي على الابرة حلقة علشان اعمل سلسلة بلف الخيط واخرج منها كده. 1 2 3 4 5 6. هسيب ال5 سلاسل اللي في الاول، احنا قلنا 5، لا خلينا 5 بس. هنسيب 4 سلاسل وبعد كده ناخد اول سلسلة ندخل فيها، الف الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب عايزين نرتفع بقى السطر الاول ونبتدي نشتغل 8 غرزة حشو. لازم نرتفع قبل ما نشتغل ارتفاع غرزة الحشو وهو سلسلة. 1 سلسلة، وهدخل بقى داخل الفراغ واشتغل 8 غرزة حشو. ازاي بنشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج كده، تكون عندي حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. وفي رقم 8 هبتدي اغير اللون بتاعي للون الجديد. هنجيب اللون الاخضر وابتدي اعمل عقدة بداية. طيب انا لما باجي اغير في اخر غرزة عندي في اخر حلقتين، الحلقتين اللي في الاخر دول ما بسحبهمش باللون الاسود، بقى هسحبهم باللون ايه؟ الاخضر الجديد اللي هنكمل بيه السطر اللي جاي. وهنروح فين بعد كده؟ هروح لاول غرزة اشتغلتها فوق حرف الفي ليها، باخد الضلعين الامامي والخلفي بيكون عندي على الابرة، والف الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة بالشكل ده. اللون الاسود هسيبه ورا لان انا هبتدي اشتغل بيه تاني، يعني ايه، هنسحبه تاني في مرة جديدة. طيب السطر اللي جاي هبتدي اشتغل على الحلقة الخلفية، يعني مش هشتغل تحت حرف الفي. هرتفع سلسلة فوق اول فراغ، باخد الحلقة الخلفية الباك لوب، يعني بصوا دي الحلقة الامامية، هسيبها واروح للحلقة الخلفية الباك لوب واشتغل 2 غرزة حشو فوق كل غرزة. 1 تاني في نفس الفراغ 2. طيب ليه هتقولوا لي ليه رندا انت سبتي الحلقة الامامية؟ لاني هرجع اشتغل فيها بس في سطر تاني بعيد عن السطر ده. اللي بعدها بسيب الحلقة الامامية وبروح للحلقة الخلفية واشتغل 2 حشو. 1 تاني في نفس الفراغ 2، وهكذا. طبعا السطر بتاعي كله بشتغل 2 غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني على الحلقة الخلفية منها لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بتاعي بدل ما كان عندي 8 غرز حشو هيكون عندي 16 غرزة حشو. عندي 1 2 3 4 5 6، وبكمل السطر بتاعي. في نهاية السطر بتاعنا بعد ما خلصنا تزايد على كل الغرز، بروح لأول غرزة اشتغلناها وبدخل تحت حرف الفي اعمل غرزة منزلقة. بردك بشتغل في الحلقة الخلفية، هرتفع سلسلة. اول غرزة احنا طبعا اشتغلناها اهي، بدخل بردك فيها هي في الباك لوب واشغل 2 غرزة حشو. 1 وتاني في نفس الفراغ 2. اللي بعدها بشتغل فيها غرزة واحدة بس كده. 1 ارجع اللي بعدها 2 2 1 2 1 2 1 لغاية ما بخلص السطر. 1 تاني في نفس الفراغ 2، واللي بعدها غرزة واحدة. 1 ارجع اللي بعدها 2 1 وتاني في نفس الفراغ 2، واللي بعدها 1.
يعني ترتيبة التزايد بتاعي في السطر ده بشتغل 2 1 2 1 وهكذا لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. خلص السطر بتاعي. في نهاية السطر بنقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة، برتفع بنفس اللون سلسلة وببتدي في نفس الفراغ هشتغل كمان مرتين كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2 واللي بعدها 1 1، يعني كل غرزة من اللي بعدهم 1 1، وكل الغرز اللي بشتغلها في الحلقة الخلفية من الشغل 1 واللي بعدها ايه 1، اللي جاية 2 1 وتاني في نفس الفراغ هو 2 واللي جاية واحدة بس واللي بعدها واحدة بس، يبقى 2 1 1 2 1 1 2 1 1 لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده فاضل لي اخر غرزة هنشتغلها مع بعض عشان نبتدي نغير اللون. ادخل الف الخيط واخرج، هسيب اللون الاخضر وهسحب اللون الاسود تاني وهروح فوق اول غرزة اقفل بغرزة منزلق. طيب احنا السطر دوت هنبتدي نشتغل عليه مرتين، مرة على الحلقة الامامية ومرة على الحلقة الخلفية، لكن في البداية كده هنشتغل باللون الاسود على الحلقة الخلفية. هرتفع سلسلة وهدخل على الحلقة الخلفية الاول غرزة واشغل غرزة حشو كده 1 واللي بعدها كمان غرزة حشو 2 واللي بعدها غرزة حشو كده 3 واللي بعدها غرزة حشو 4. احنا اشتغلنا 1 2 3 4. بعد كده هروح فين يا بنات؟ فاكرين بقى الغرز ال8 اللي تحت اللي احنا كنا سايبين الحلقة الامامية منها؟ هرجع تاني واشتغل عليه. طيب هروح اشتغل عليهم ايه دلوقتي؟ هروح اشتغل عليهم عمود ب2 لفة. ازاي بنشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2 لفيت مرتين على الابرة ومعايا الحلقة الاساسية يبقوا 3. هنزل تحت هنا دي اول غرزة. فاكرين بقى الحلقة اللي هي الامامية اللي احنا كنا سايبينها اهي بتكون بارزة قدامي. بصوا يا بنات زي الحلقة دي كده اهي، شايفين الحلقة دي بارزة؟ الحلقات الامامية عندي في السطور كلها بارزة اهي. هدخل بس هدخل في اللون الاسود بالشكل ده، اسحب الخيط بتاعي واخرج اهو، الف الخيط معايا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين. يبقى انا كده اشتغلت 4 غرز ونزلت الاول غرزة كنت شغلاها في البداية اشتغلت عليها عمود ب2 لفة. هرجع تاني من الخلف هنا، دي اخر غرزة كنت شغلاها من فوق، اروح اللي بعدها على طول اشتغل كمان 4 غرزة حشو 1 واللي بعدها 2 واللي بعدها كده 3 واللي بعدها كده 4. بعد ما اشتغلت 4 غرزة حشو هرجع تاني للغرزة رقم 2 من اللون الاسود تحت اللي هما كانوا من ال8 الاساسيين. هلف الخيط، عندي حلقة اساسية هلف كام مرة بقى عليها كده 1 وهلف عليها 1 2 بقوا 3. هنزل تحت اهو، دي الحلقة رقم 2 انا عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 مظبوط، دي رقم 2 اهي. هدخل في الحلقة الامامية اللي كنا سايبينها، اسحب الخيط واخرج، عندي الابرة 1 2 3 4. من ال4 حلقات دول بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارجع تاني للخلف واخد 4 غرز حشو 1 في الحلقة الخلفية يا بنات 2 3 4. بعد ما عملنا 4 بلف الخيط 1 2، هنزل للغرزة اللي تحت الحلقة الأمامية من الغرزة رقم 3، هسحب الخيط وهخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين كده. بيكون عندي تكون طبقتين، يعني المفرش بتاعي او المربع بتاعي بيكون من طبقتين 3D بارز زي ما احنا شايفين، اللون الاخضر تحته فوق منه الشبكة زي ما احنا شايفين. بكمل السطر بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بتاعي بطلع فوق اول غرزة واقفل بغرزة منزلقة، هسحب اللون الاسود وهسيبه زي ما هو كده، مش هاجي جنبه لاني هسحبه تاني السطر اللي جاي. طيب هبتدي اضيف اللون تريكواز او اللبني ايا كان المسمى ليه، لاني مش بحفظ اسامي الالوان كتير يا بنات. وهبتدي بقى اسحبه منين؟ فاكرين الغرز ال4 اللي احنا كنا سايبينهم باللون الاخضر بالحلقة الامامية منهم؟ هدخل كده من عند اول غرزة، هدخل بس ايه في الخلف كده واقفل عقدة بداية باللون التريكواز او اللبني، وابتدي ارتفع من فوق اول غرزة 3 سلسلة، وهعتبر نفسي اشتغلت اول غرزة عمود بلفة 1 2 3.
انا كده اضفت اللون الجديد زي ما احنا شايفين. اللون الاسود لسه هسحبه في السطر اللي جاي، مش السطر اللي احنا شغالين فيه، لا السطر اللي بعده. هرجع اشتغل في الغرزة اللي جاية 2 غرزة عمود بلفة. طيب احنا شرحنا مع بعض ازاي نشتغل العمود ب2 لفة. طيب العمود بلفة بيكون ازاي؟ بلف الخيط مرة واحدة، بيكون عندي حلقة، بلف مرة بقوا حلقتين. هنزل من تحت الحلقة الامامية الفرونت لوب اللي كانت باقية عندي باللون الاخضر، الف الخيط واسحب واخرج كده معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. تاني في نفس الفراغ اشتغل كمان عمود بلفة هو يبقى كده اشتغلت عمود عمودين، اللي جاي عمود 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 عمودين عمود عمود في الاربعة اللي تحت. عمود واحد، اللي بعدها بلف الخيط بدخل بردك في الحلقة كله في الحلقة الامامية بقى في السطر ده عمود واحد. يبقى انا كده اشتغلت ايه فوق الاربع غرز اللي كانوا تحت عمود عمودين عمود عمود. هيقابلني بقى العمود ب2 لفة، باجي من الباك لوب من عنده الحلقة الخلفية من عندها واشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. ارجع تاني اشتغل ايه يا بنات؟ انا دي اخر، بصوا بشد العمود بتاعي كده، دي اخر غرزة اشتغلتها. هرجع اشتغل في اللي وراها على طول اهي عمود، واللي جاية 2 عمود 2 دبل كروشيه، واحد تاني في نفس الفراغ 2. ارجع الغرزة اللي بعدها عمود 1 دبل كروشيه، واللي بعدها عمود 1 دبل كروشيه. يبقى عمود عمودين عمود عمود فوق غرزة العمود ب2 لفة الامامية. باجي في الحلقة الخلفية الباك لوب اسحب غرزة حشوان سنجل كروشيه في الباك لوب زي ما احنا شايفين، وبكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. قبل ما طبعا اسيبكم زي ما احنا شايفين، احنا السطر اللي فات كنا شغالينه باللون الاسود، رجعنا اشتغلنا في الحلقة الامامية، خفينا اللون الاسود اللي هو طبعا واضح وبارز عندي في الخلف، لكن في الامام هنا مش هيبان عندي غير الشبكة اللي احنا بنعملها او الشكل التصميم اللي هو طبعا الهندسي اللي احنا بنعمله دوت. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي. بشغل فوق اخر غرزة موجودة عندي هي العمود ب2 لفة اللي كان امامي، بدخل فوق الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج وبشغل غرزة حشو. هنا انا طبعا هبتدي اضيف اللون الاسود تاني. احنا كنا سايبين الحلقة بتاعتنا مشدودة لفوق زي ما احنا شايفين. انا معايا حلقتين صح، هدخل معاهم كمان اللون الاسود الحلقة اللي انا كنت لسه ايه ما سحبتهاش وكنت سحباها بس لفوق بالشكل ده. ومعايا كمان اللون اللي هو التركواز او اللبني. معايا 3 حلقات 1 2 3، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3. خلصت غرزة الحشو الاخيرة زي ما احنا شايفين، واضفت اللون الاسود تاني وخلاص سبت ايه الازرق ورا. عند تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بدخل وبعمل غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين كده. بيكون انتهى السطر بتاعي وخفينا خلاص اللون الاسود في الخلف زي ما احنا شايفين اهو. لكن الواضح عندي بس الشبكة اللي احنا عاملينها والالوان اللي احنا بندرجها في المفرش. وتركيبة الالوان تقدري تدرجي كل مجموعة الالوان اللي انت حباها على حسب ايه ذوقك، وعلى حسب طبعا الوان الفرش في البيت. برتفع سلسلة وفوق اول غرزة بشتغل غرزة حشو كده 1، واللي بعدها كمان غرزة حشو. هنا عندنا كده عندي كده دي 1 ودي رقم 2 في الباك لوب يا بنات في الحلقة الخلفية من الغرزة بتاعتنا. كده اشتغلت اول غرزتين. لسه طبعا بقية الغرز هشتغلها كلها ومش بسيب اي فراغ. لكن بعد ما اشتغلت غرزتين من الحشو في الحلقة الخلفية الباك لوب من الغرزة بتاعتي او حرف الفي بتاعي، هلف الخيط. هشتغل بقى شايفين العمود ب2 لفة ده والعمود ب2 لفة ده، عايزة اعمل عليهم 2 عمود ب2 لفة، بس الاتنين يكونوا احنا دول جايين بشكل 7، عايزينهم بشكل رقم 8، يعني جايين بقوس مقفول من فوق بغرزة واحدة بس. ازاي هنعملها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط 1 2، هاجي بقى اشتغل عمود امامي على العمود الامامي. باجي من الامام من قبل العمود بدخل في الفراغ اللي هو تحته، ارفعه على الابرة واخرج من بعده كده، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هسيبهم معايا على الابرة. ارجع الف الخيط بعد ما انا معايا الحلقتين لسه، هلف كمان 1 2، وشايفين العمود الامامي الاسود التاني ده، هاجي من قبله ارفعه على الابرة، ادخل من تحته كده، اسحب الخيط تاني واسحب من تحته،
الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، مرتين بلف الخيط واخرج من حلقتين، وهسيب الحلقه الاخيره. طيب انا معايا الحلقه الاساسيه والحلقه الاخيره من العمود الاول والحلقه الاخيره من العمود رقم 3 عفوا 2، يبقى معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من الثلاثه مع بعض مره واحده، يبقى انا ضمتهم الاثنين زي ما احنا شايفين من فوق بالشكل ده في غرزه واحده. طيب من الخلف كده بقى عندي اهو، شايفين انا دي اخر غرزه اشتغلتها. هاجي بعد كده اهي هدخل في الغرزة اللي بعدها، بس انا عايزة بس الخيط ورا اهو، بدخل في الغرزة اللي بعدها واشغل 1 حشو 2، يبقى انا كده ما سبتش اي حاجة من ورا اهو، كل الغرز بشتغل فيها 3 4 5 6. يعني دايما بعد ما بعد 6 بص الاقي نفسي وصلت لغرزتين من الغرز اللي كانوا تحت باللون التركواز او اللبني. ارجع بعد ما عديت 6 غرز بلف الخيط 1 2. العمود ده انا اشتغلت عليه اخدته من هنا صح، هشتغل عليه تاني. هاجي هنا اشتغل عليه عمود عمود باتنين لفه امامي لغايه نصه، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره بالاضافه للحلقه الاساسيه. هرجع الف 1 2 واروح للعمود اللي بعده، اعمل عمود باتنين لفه امامي لغايه اخره، اخر حلقه بخليها على الابره، نخرج من حلقتين، نلف ونخرج من حلقتين مرتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. معايا الحلقه الاساسيه، الحلقه بتاعه العمود الاول، الحلقه بتاعه العمود التاني، بقى 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما ال3. من الخلف كده برجع تاني بقى اعدل شغلي كده بالشكل ده. اخر واحده اشتغلت فيها اهي، اللي بعدها على طول في الحلقه الخلفيه الباك لوب هسحب غرزه حشو كده 1 2 3 4 5 6، وارجع اكرر زي ما احنا شايفين وماشيين بنفس الطريقه. بقى هكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقه وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين بيتكون الشكل دوت. وفي اول غرزه اشتغلناها بقفل بغرزه منزلقه، اللون الاسود بسحبه كده زي ما عملنا بالظبط في السطور اللي فاتت. هبتدي اضيف اللون البنفسجي، لون البنفسجي الفاتح. طيب هنسحب من عند اول غرزة احنا طبعا بنشتغلها اهي، واحد 2 3 سلسلة، وبعتبر نفسي اشتغلت في المكان ده عمود بلفة. طيب هروح بردك في الغرزة اللي بعدها اشتغل عمود بلفة اهي، وبنشتغل على الحلقة الامامية اللي كنا سايبينها في السطر اللي فات. هيقابلني ايه بقى الغرزة اللي كانت بتجمع لي الغرزتين مع بعض. بدخل في الباك لوب في الحلقة الخلفية منها اهي بالشكل ده، واشغل غرزة حشو. ارجع اجيب الشغل بتاعي بالشكل ده هنا. اول غرزة بتقابلني من ال6 اهي، هروح اشتغل فوقيها من تحت الحلقة الامامية اللي كنا سايبينها عمود، واللي بعدها عمود، واللي بعدها عمود. يبقى كده 3 غرز اشتغلت فوقيهم عمود عمود عمود. الغرزة اللي جاي بيكون فيها دي طبعا الشعر بتاع الاستاذ دانتي القط الابيض بتاعي اللي مبهدل لي الدنيا خالص. عندي كده اشتغلت 1 2 3، اللي جاي هشتغل فوقيها 2، يعني عمود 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 عمودين، 1 تاني في نفس الفراغ هو 2، واللي جاية عمود عمود 1 1. يبقى اشتغلنا ايه يا بنات؟ عمود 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 عمودين عمود عمود زي ما احنا شايفين. الغرزة اللي بتجمع لي الغرزتين مع بعض في الباك لوب في الحلقة الخلفية بدخل وبعمل غرزة حشو. ارجع تاني اكرر، بجيب بقى شغلي كده بالشكل ده. اول غرزة تحت الحلقة الامامية بشتغل عمود عمود عمود
عمودين، عمود عمود كده، واحد عمود واللي بعدها عمود واحد واللي بعدها عمود واحد، اللي بعدها بنعمل انكريز يعني تزايد، بعمل عمودين واحد تاني في نفس الفراغ اتنين، بعد كده عمود عمود. اصبح كده معايا الغرزة اللي بتجمع لي الغرزتين الاماميين، باجي في الحلقة الخلفية وبشتغل عليها غرزة حشو وبكرر السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. بقى بيبتدي كده خلاص احنا خفينا اللون الاسود اللي اشتغلناه تحت الطبقة التانية من اللون الاسود، وهنبتدي خلاص بقى في الطبقة الجديدة اللي بنشغلها باللون البنفسج دوت. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع لكم ونشتغل السطر الجديد مع بعض وبيكون باللون الاسود ان شاء الله. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين بعد اخر غرزة حشو. احنا كنا اشتغلنا من المجموعة الاخيرة دي 2 عمود بلفة اللي كانوا في البداية عندي. هاجي هنا اشتغل عمود عمود عمود، الغرزة اللي جاية تكرارها عمودين واحد اشتغلته، والتاني هغير فيه اللون، بلف الخيط بدخل الف الخيط واسحب واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين. المفروض بقى بجيب فاكرين الحلقة اللي احنا كنا رافعينها لفوق اهي، بسحبها معايا على الابرة بالشكل ده وابتدي اسحب بقى ايه باللون الاسود من ال3 حلقات اللي على الابرة. كده اكتمل العمود الاخير اللي هو كان رقم 2 في الغرزة دي، وكمان ضفنا اللون الاسود وبسيب بقى اللون البنفسج في الخلف ومن ورا. في النهاية طبعا بننضف كل الخيوط دي. في 3 سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر دوت هنبتدي نشتغل باللون الاسود تاني كالمعتاد. هرتفع سلسلة فوق اول فراغ، بشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وكمان الفراغ اللي بعده غرزة حشو في الحلقة الخلفية. طيب مكان غرزة الحشو دي اللي فوق العمودين اللي مع بعض دول مش هشتغلها، هتجاهلها. لكن هعمل ايه؟ هروح بقى اشتغل عمود امامي على العمود الاول بلفه واحده، وعمود بلفه واحده امامي على العمود التاني. تحت كنا بنشتغل عمود ب2 لفه يا بنات، لكن هنا هنشتغل عمود بلفه واحده لان المسافه مش طويله زي تحت. هلف الخيط، هاجي عند العمود الاول من تحته كده بالشكل ده، هشتغل عمود امامي بلفه واحده لغايه اخره، ارجع الف الخيط واروح للعمود التاني اشتغل عليه عمود امامي. طيب من ورا الغرزة اللي هي مكان غرزة الحشو مش هشتغلها، يعني هسيب غرزة الحشو دي اللي هي كانت تحت حشو واروح من بعدها اشتغل. هسيب واحدة يا بنات، بصوا دي اخر واحدة اشتغلتها، هسيب اللي بعدها اللي فوق غرزة الحشو من تحت واروح للي بعدها واشتغل. هشتغل كام غرزة حشو؟ 7 غرزة حشو على 7 غرز في الحلقة الخلفية. 1 2 3 4 5 6 7. مكان غرزة الحشو دي بسيبها وبتجاهلها. ليه يا بنات؟ بصوا بعد ما هنشتغل اهو، بسحب بس الخيط ده عشان ما يفلتش مني. بعد ما اشتغلت السطر دوت انا عندي غرزة اللي احنا سبناها دي اهي، اللي سبتها فاضية، لما هاجي هشتغل عليها في السطر اللي جاي فوق هسحب الحلقة بتاعتي الامامية بالشكل ده من قدام كده. اوكي، اهي دي اللي انا ايه محتاجة اشتغل فيها في السطر اللي جاي، عشان كده ايه سبناها ما اشتغلناهاش في السطر ده. طيب هنكرر تاني، هسيب غرزة الحشو اللي فوق وهلف الخيط على الابرة وهاجي عند اول عمود هنا من الاعمدة اللي تحت دي اشتغل عمود بلفة واحدة امامي 1 فرونت بوست دبل كروشيه، وارجع على التاني 1 فرونت بوست دبل كروشيه، يعني عمود بلفة واحدة امامي. ارجع من ورا اهو، غرزة الحشو اللي هنا دي مش هشتغلها، هسيب واحدة وهروح للي بعدها اشتغل 7 غرزة حشو ايه في الحلقة الخلفية على الغرز بتاعتي. 1 2 3 4 5 6 7. وارجع تاني واكرر زي ما احنا عملنا زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة، السطر بتاعي كله بنفس التكرار، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني، زي ما احنا شايفين الوحدة بتاعتنا تبدأ طبعا الشكل بتاعها يبان بعد ما خلصت اخر غرزة حشو عندي فوق اول غرزة اشتغلتها. بدخله بقفل بغرزة منزلقة، اسحب الخيط زي ما احنا عارفين طبعا كالمعتاد، وهبتدي اسحب اللون الجديد اللي هو الفوشيا. اسحبه من اول مكان، اول غرزة طبعا اشتغلناها اهي، وبرتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود بلفة في المكان عندي هنا. طيب اشتغلت فوق اول عمود هروح فوق تاني عمود من تحت الحلقة الامامية بتاعتي اللي كانت احنا سايبينها تحت. بسحبها بس شوية، واشتغل عليها عمود بلفة كمان. يبقى كده اشتغلنا 1 2. هاجي بقى فوق الغرزة اللي هي باللون الاسود دي في الحلقة الخلفية، وبعمل واحدة حشو. هيقابلني المنتصف بتاعهم. فاكرين غرزة الحشو اللي كنا سايبينها من ورا تحت اهي الاتنين؟ هاجي من الامام كده واشتغل عليها غرزة عمود بلفة واحدة من الامام. بصوا اهي، فاكرين الحلقة الامامية اللي قلنا هنسحبها من قدام هنا بالشكل ده اهي. بدخل من عندي الغرزة اهي، بدخل ما بين العمودين واسحب بس الحلقة الامامية اللي كنا سايبين الغرزة بتاعتنا من تحت فيها، واشغل فوقيها عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين. هرجع هيقابلني العمود اللي كان امامي، بشتغل عليه غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. هيقابلني 7 غرزة حشو هشتغل فوقيهم 7 غرزة عمود بلفة بس على الحلقة الامامية اللي كانت تحت. 1 2 3 4 5 6 7. كده اشتغلنا على السبعة زيهم. هيقابلني غرزة العمود بلفة الامامي، بشغل من فوقيه في الحلقة الخلفية غرزة حشو. ارجع ما بينهم بوسع الشغل كده، بدخل بسحب الحلقة الامامية اللي كانت احنا سايبينها باللون بغرزة الحشو تحت، باخد الحلقة الامامية منها واشغل غرزة عمود بلفة فوقيها. بعد كده العمود دوت الاسود اللي هو امامي من تحت هشغل عليه غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده، واكرر بنفس الطريقة 7 حشو، وبكرر بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بتاعي اشتغلت كده 1 2 3 4. رقم 5 هغير فيه اللون لانه الاخير معايا. و6 و7 احنا اشتغلناهم في بداية السطر. بسحب معايا الحلقة اللي كنت سايباها بالشكل دوت من ال3 حلقات الموجودة عندي. طيب في المرحلة دي بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بغرزة منزلقة. اول غرزة بشغل فوقيها غرزة حشو عادية في الحلقة الخلفية كالمعتاد. تاني غرزة بردك في الباك لوب غرزة حشو كده، تاني واحدة، وبعدها 3 غرزة الحشو فوقيها غرزة حشو، واللي بعدها 4، كل ده في الباك لوب من الغرزة، واللي بعدها كده 5 6 7. انا كده اشتغلت اشتغلت 2 اللي هما كانوا في البداية. اشتغلت فوق الحشو حشو، فوق العمود حشو، فوق الحشو حشو، بعد كده اشتغلت 2 بعدهم. العدد بتاعي من البداية لحد ما وقفنا 7 غرزة حشو فوق ال7 فراغات اللي قابلوني في البداية. هرجع بعد كده هسيب غرزة وهلف الخيط وهاجي. انا طبعا عندي هنا اول حاجة تقابلني من الغرز الامامية كانت الغرزة اللي على اليسار دي.
هلف الخيط مرتين. هنا بقى المرة دي هنعمل عمود ب2 لفة امامي على العمود اللي بيه عمود بلفة واحدة بس ايه امامي من تحت زي ما احنا شايفين لحد اخره. ارجع بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده بعمل غرزة حشو. هلف الخيط 1 2 هسيب فراغ وهروح اشتغل على الغرزة دي عمود امامي ب2 لفة. اتفقنا من ورا هنسيب واحدة ونروح للي بعدها نبتدي نشتغل تاني 7 غرزة حشو. بسم الله كده 1 2 3 4 عفوا 5 انا مش عايزة اللعبكة دي 6 7. هلف الخيط 1 2 وهاجي عند العمود اللي على اليسار هنا بسحبه عمود ب2 لفة امامي. هنسيب انا اخر غرزة اشتغلتها من ورا اهي هسيب واحدة بعدها وهشتغل في اللي بعدها غرزة حشو واحدة. ارجع 1 2 واروح للعمود الامامي دوت ادخل من تحت واشتغل عمود ب2 لفة امامي. بجيب الخلف بتاعي اهو دي الغرزة الاخيرة اشتغلتها بسيب واحدة واروح للي بعدها ابتدي اكرر تاني 7 غرزة حشو فوق 7 غرز اللي هيقابلوني زي ما احنا شايفين كده 1 2 كله في الباك لوب في الحلقة الخلفية 3 4 5 6 7 وارجع اكرر بقى زي ما احنا شايفين بالشكل دوت بنفس الطريقة السطر بتاعي كله لحد النهاية وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بتاعنا قفلت بمنزلقة في اول غرزة اشتغلناها والشكل بتاعنا بقى بالشكل دوت. لسه طبعا هيبان ولسه الشكل الجمالي لسه ما ظهرش معانا. كالمعتاد بسحب بقى اللون الاسود بتاعي بالشكل ده ابتدي اضيف اللون الاحمر هنا. هبتدي اضيف من المكان ده هنا انا عندي بسم الله كده دي اول غرزة انا عندي 1 2 3 4 5 6 7. هبتدي اسحب بقى من تحت ال7 دول. اول غرزة عندنا من تحت وهرتفع 3 سلسلة 1 2 3 واعتبر نفسي اشتغلت فوق اول غرزة غرزة عمود بلفة وهكمل 7 غرز عمود يعني كده 1 وهكمل بعدهم 6 على 6 غرز اللي باقيين على الحلقة الامامية كده. ده رقم 2 اهو بدخل 2 اللي بعده 3 4 5 6 7. طيب هيقابلني بقى غرزة الحشو اللي احنا فاكرين غرزة عفوا غرزة العمود بلف ب2 لفة دول فوق منها هشتغل غرزة حشو في الحلقة ايه الخلفية. ارجع غرزة الحشو اللي كانت هنا في المنتصف هشتغل فوقيها 2 غرزة حشو في نفس الفراغ كده 1 تاني في نفس الفراغ 2 وارجع غرزة العمود ب2 لفة اللي بعده بشتغل فوقيها غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين. هرجع اشتغل 7 غرزة عمود على الحلقات الامامية من الغرز اللي تحت كده. دي اول واحدة 1 2 3 4 5 6
7. بعد ما اشتغلنا 7 على ال7 غرز من تحت هتقابلني غرزة العمود ب2 لفة فوقيها في الحلقة الخلفية في الباك لوب بشغل غرزة حشو واحدة. غرزة الحشو اللي في المنتصف دي بشغل بردك في كله في الحلقة الخلفية 2 حشو كده، 1 2 في نفس الفراغ. ارجع الغرزة اللي بعدها غرزة حشو اللي هي طبعا العمود ب2 لفة الامامي غرزة حشو واحدة، وارجع 7 غرزة عمود زي ما احنا ماشيين بنفس الطريقة دي. بكمل بقى السطر بتاعي كله لغاية ما اوصل للنهاية وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي اخر غرزة عندي احنا كنا عملنا حشو 2 حشو اهي فوق الغرزة الامامية. هسحب معايا بقى ايه اللون الاسود تاني. معايا 3 حلقات هلف الخيط عفوا، هسيب اللون الاحمر وهسحب باللون الاسود من الحلقات الثلاثه. تالت سلسله ارتفاع بدخل بقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده كده. خلاص السطر بتاعي انتهى. عندي هنا 7 غرزه عمود، هرتفع سلسله واشتغل فوق اول غرزه منهم غرزه حشو واحده في الباك لوب في الحلقه الخلفيه. اشتغلت اول غرزة بس، هسيب تاني غرزة بس هلف الخيط مرتين 1 2 وهرجع للعمود ده الامامي هشتغل عليه عمود ب2 لفة امامي زي ما اتفقنا مع بعض. اشتغلنا اول غرزة اهي، هسيب تاني غرزة وهروح للغرزة اللي بعدها وهشتغل حشو واللي بعدها 2 حشو بقى كده 1 وفي نفس الفراغ تاني 2 واللي بعدها حشو بالشكل ده. ارجع الف الخيط 1 2 وهاجي هنا عند العمود دوت اسحبه عمود ب2 لفة امامي من الخلف. عندي هنا بقى بصوا انا اشتغلت الغرزة دي، هسيب اللي بعدها واروح للي بعدها واشتغل حشو واللي بعدها حشو لغاية ما اكمل 6 وحدات كده. 2 3 4 5 6. بعد ما كملت 6 هلف الخيط مرتين وهاجي اعمل على العمود دوت عمود امامي ب2 لفة 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب الغرزة دي انا اخر واحدة اشتغلت فيها، هسيب اللي بعدها واروح اشتغل حشو واللي بعدها 2 حشو 1 تاني في نفس الفراغ 2 واللي بعدها حشو وهلف الخيط 1 2 وهروح اشتغل عمود ب2 لفة امامي على العمود الامامي اللي تحت. من الخلف هنا بسيب غرزة وببتدي اشتغل 6 غرز حشو 1 2 3 4 5 6 واكرر بنفس الطريقة لغاية ما اوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع له. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت خلص السطر بتاعي، وكمان عملت 3 زوايا من الزوايا بتاعتنا وهعمل معاكم الزاوية الرابعة بنفس الطريقة. احنا طبعا السطر بتاعنا انتهى في المكان ده بالشكل ده هنا، وقفلت بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هشد الخيط بتاعه وهسيبه في نفس المكان ده. طيب احنا تحت لما كنا بنشتغل السطر اللي فات كان في مكان عندي بيكون في المنتصف هنا في 2 غرزة حشو. احنا بيتكون عندنا 8 اماكن بيكون فيها 2 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 بيكون عندنا 8 زوايا. بسيب 4 منهم، يعني بسيب هنا واحدة وهنا واحدة، هنا واحدة وهنا واحدة، وبشتغل 1 2 3 4. طيب انا عندي هنا المكان ده فيه غرزتين من الحشو هسيبهم هنا. هروح بقى للمكان التاني اللي فيه غرزتين حشو اللي هو المفروض الزاوية الاخيرة بتاعتي بيكون عندي هنا غرزتين حشو. اول غرزة هدخل من تحتها المكان زي ما احنا شايفين يا بنات، بكرر تاني اللي فيه 2 حشو. بدخل من تحت الغرزة الاولى وابتدي اسحب اللون الاحمر تاني، ولو حابين تشتغلوها بلون واحد مفيش مشكلة، وارتفع سلسلة وداخل نفس الفراغ بشغل غرزة حشو بالشكل ده. الغرزة التانية هروح اشتغل فوقيها ايه؟ هشتغل فوقيها نصف عمود، 3 عمود بلفة نصف عمود في نفس الفراغ
هلف الخيط، هدخل فراغ التاني، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم. كده عملت نصف عمود. هرجع اشتغل 3 عمود بلفه، 1 2 3 في نفس الفراغ، وارجع نصف عمود تاني في نفس الفراغ، يبقى نصف عمود، 3 عمود بلفه، نصف عمود في نفس الفراغ. ارجع اروح للغرزه اللي بعدها واعمل غرزه حشو بالشكل ده. طيب الخيط بتاعي خلاص، بسيب منه مسافه 10 سنتي ولا عشان تنفع ان احنا نعمل بيها التنظيف بعد كده، وبقص. هجيب اللون اللبني من جهة اليمين. انا كنت شبكت فين يا بنات؟ في الغرزة دي. هسيب اللي قبلها واروح للي بعدها، ادخل واسحب اللون المختلف، سلسلة، وبعمل غرزة حشو في نفس الفراغ. بعد كده هروح فين يا بنات؟ شايفين اول غرزة اشتغلتها؟ هروح اشتغل فوقيها نصف عمود، 3 عمود بلفة، نصف عمود في نفس الفراغ. 1. انا في المكان ده سبت ايه؟ سبت طبعا المكان اللي تحت، رحت على طول من الحشو اللي انا عملتها للمكان الاولاني اللي انا اشتغلت فيه. بعد كده 3 عمود بلفة، 1 2 3 نصف عمود. الغرزتين اللي جايين حشو، 1 حشو، واللي بعدها كمان 1 حشو. الغرزة اللي جاية فيها زاوية يعني نصف عمود، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3 وكمان نصف عمود. ارجع اعمل 2 حشو، 1 حشو، واللي بعدها كمان 1 حشو، وفي اخر غرزة برجع اكرر نصف عمود، 3 عمود بلفة، 1 2 3 كمان نصف عمود. بعد ما خلصنا، انا هنا طبعا تحت كنت قافله في المكان دوت الغرزه بتاعتي، هسيب اللي بعده، هروح، احنا كنا هنا، هسيب دي وهروح اعمل هنا غرزه حشو. كده بيكون خلص السطر رقم 2. بسيب مسافه، ارجع تاني اسحب اللون الاحمر، احنا كنا ساحبين من هنا، هسحب من اللي بعدها على طول مباشره، الغرزه اللي قبلها على طول مباشره. هرتفع سلسله، وداخل نفس الفراغ هشغل غرزه حشو، وعندنا هنا فين الغرزة اللي في المنتصف اللي هي غرزة العمود. عندي كده دي حشو ودي نصف عمود، عمود عمود عمود، يعني دي المنتصف. هنعد من قبلها 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ومعايا دي رقم 10. هشتغل هنا غرزة اللي احنا اشتغلناها، بعد كده غرزة على الغرزة الأولى هنا، 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
كده اشتغلنا 10 غرز. على 10 غرز دول الغرزة اللي في المنتصف هشتغل فيها مرتين، واحد وتاني في نفس الفراغ 2. ارجع اشتغل 10 على اليسار، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهروح فين بقى يا بنات؟ هروح للغرزة دي، اخر غرزة اشتغلتها هنا رقم 10. زي ما احنا شايفين كده بتكون خلصت الزاوية بتاعتي، وبالشكل ده اشتغلت الزوايا الثلاثة التانيين بنفس الطريقة. طيب بالشكل دوت كده خلاص خلصنا الزوايا الأربعة بتوعنا زي ما احنا شايفين. نبتدي بقى نرجع تاني نشتغل باللون الأسود من نفس المكان اللي احنا فيه. هبتدي أسحب اللون الأسود واشتغل بيه. احنا كده كده طبعا حطيته كده على الإبرة بالشكل ده. هاجي بقى انا عندي الغرز، انا هبتدي اشتغل من انهي غرزة؟ شايفين غرزتين الحشو اللي كانوا باللون الازرق دوت؟ اول واحدة فيهم بسيب واحدة، يعني دي اول واحدة اهي، واللي فوقيها اهي بسيب واحدة وبعد بعدها واحد، يعني بسيب بعدهم واحدة، 1 2 3. همشي بقى بمنزلقة لغاية المكان ده وابتدي اشتغل منه. هسيب دي، ودي غرزة الحشو طبعا المفروض ان احنا هنشتغل فوقيها اهي، دي لأ كمان واحدة. بشتغل 3 غرزة حشو، نمشي بس كده. انا عايزة بس اول واحدة غرزة حشو عندي هنا تحت اهي، اللي فوقيها اهي بسيب واحدة قبليها وبشتغل 3 حشو قبلها كده، 1 2 كده في نفس الفراغ اللي انا فيه. انا مشيت منزلقة بس على 2، فاول فراغ هشتغل 1 واللي بعده 1 حشو يبقى 2، واللي بعده 1 حشو يبقى 3. طيب هسيب بقى الغرزة دي وهروح للغرزة اللي بعدها هسيبها، واللي بعدها هسيبها في اللون الاحمر. لكن انا عندي هنا اول واحدة سبتها، تاني واحدة هشوف اللي تحتها على طول اهي اللي باللون الازرق بتاعي، الفراغ اللي اشتغلت فيه اللون الازرق اهو شايفينه، هروح اشتغل فيه عمود بلفة واحدة بالشكل ده اهو. ارجع اشتغل فين يا بنات؟ فاكرين المكان اللي كان عندي الزاوية هنا فيه غرزتين؟ هروح اشتغل فيه عمود ب3 لفات، 1 2 3 كده. انا معايا الحلقة الاساسية ولفيت 3 مرات بقى 4 حلقات. هنزل من تحت هنا في نفس المكان اللي انا كنت شغلة فيه واسحب من الخلف الخيط بتاعي واشد لفوق، اظبط طبعا طول الغرزة بتاعتي. معايا كده كام حلقة على الابرة؟ 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بس انا مش عايزاها طويلة قوي كده، انا عايزاها بس توصل لطول المكان. 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين. ارجع تاني في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه الغرزة بالعمود بلفة، هنزل تاني في نفس المكان هو شايفين المكان اللي اشتغلت فيه العمود الاول، هشتغل فيه هو بردك عمود بلفة كمان بالشكل ده زي ما احنا شايفين. يبقى انا اشتغلت ايه؟ اشتغلت 3 حشو، يعني سبت 2 فراغ، اشتغلت 3 حشو وسبت فراغ ونزلت في الفراغ التاني. بدل ما اشتغل تحت اللون الاحمر اشتغلت تحت اللون الازرق مرة تانية عمود بلفة واحدة. رجعت عند الزاوية اللي فيها غرزتين اللي احنا شبكنا فيهم، اشتغلت عمود ب3 لفات، رجعت تاني في نفس الفراغ اللي اشتغلت فيه عمود بلفة، اشتغلت فيه كمان عمود بلفة تاني. هرجع المكان طبعا اللي اشتغلنا فيه الاخير اهو، هسيب بعده فراغ واروح اشتغل 3 حشو، 1 2 3، والغرزة اللي في المنتصف اللي هي طبعا في منتصف الغرزتين بعمل فيها غرزتين كده، 1 وتاني في نفس الفراغ 2. ارجع 1 2 3، ارجع في المنتصف هنا بقى بسيب الغرزة الاولى واروح تحت الغرزة التانية هنا اهي
بسيبها واروح عند الغرزة اللي تحتها اهي، واشتغل عمود بلفة واحدة. ارجع تاني لمكان الزاوية اللي هنا، عمود ب3 لفات، 1 2 3، وهنزل فين؟ هنا تحت، هنا عند المكان اللي احنا دخلنا فيه في البداية خالص، والف من ورا كده بالشكل ده، واظبط طبعا طول الغرزة بتاعتي. 1 2 3 4 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. نفس الفراغ اللي اشتغلت فيه دوت هشتغل فيه اللي هو طبعا اللي فوق الاولاني اللي فيه عمود بلفة واحدة، هتاخر الشغل بتاعي كده، واهو هنزل تاني من تحته اشتغل عمود بلفة واحدة كمان بالشكل ده اهو. الغرزة اللي بعدها انا اشتغلت هنا اهو، الغرزة اللي بعدها بسيبها وبروح اشتغل 3 حشو. 1 2 3 حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. هرجع اسيب طبعا الفراغ اللي جاي اللي هو الفراغ اللي هو الاخير ده، سبت ده وهسيب بعده كمان فراغ، وهروح للي بعده على طول مباشرة اشتغل غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بشتغل من الزاوية دي للزاوية دي 13 غرزة حشو زي ما احنا ايه شايفين. ارجع تاني بسيب الغرزة دي وهاجي هنا نعد من عند غرز الحشو دي اللي فوقيها انا كده 1 2 3. همشي بمنزلقة، مش محتاجة حتى كمان امشي بمنزلقة في المكان ده عشان ما يعملش معايا عدد، لاني في البداية برضك هنقفل ايه قبل المنزلقات دي كلها. هنسيب 1 2، انا عندي دي غرزة الحشو فين؟ بسم الله اهي، هعد قبلها 1 2 3 4، يعني انا همشي هنا كده 1، سبت عندي 1 2 ورحت رقم 3 كده اشتغلت حشو كده 2 3، وارجع تاني بقى اكرر. هسيب غرزة وفوق الغرزة التانية من الحشو اللي تحت دي هنزل في الفراغ بتاعها اهي، الغرزة بتاعتي دي يعني دي بسيبها فراغ، وانزل عند الحشو الاولى الحشو عفوا دي اللي هنسيبها اهي، وعند الحشو الاولى بنزل اكرر بقى اللي احنا اشتغلناه هنا بالظبط زي ما احنا شايفين. هكرر لغايه ما اوصل لنهايه الراوند بتاعي وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وبكده خلاص نكون كونا شكل مربع زي ما احنا شايفين. في المرحله دي احنا كنا ختمنا في اخر غرزه عندنا هي رقم 13 في المكان ده، هسيب بعدها غرزه، وطبعا غرز المنزلقه اللي احنا كنا ماشيينها كلها هسيبها، هروح لاول غرزه اشتغلتها من 3 1 2 3، اول واحده فيهم بدخل من تحتها بغرزه منزلقه. المكان ده كله بيكون مقفول زي ما احنا شايفين. طيب في المكان دوت هرتفع 1 2 3 سلسله، واعتبرت نفسي اشتغلت فوق اول فراغ. هشتغل كمان فوق تاني فراغ عمود بلفه، ده 2 واللي بعده عمود بلفه، يبقى كده 3. يبقى ارتفعنا 3 سلاسل واشتغلنا عمود بلفه 2 عمود بلفه بعد منهم، العمودين اللي بعد منهم هشتغلهم مع بعض، يعني بعمل تناقص بغرزه عمود بلفه. الف الخيط، هدخل الفراغ الاول، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، ارجع الف الخيط تاني وادخل في الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، الف الخيط واخرج من ال3 حلقات الموجودين عندي على الابره. بكده بكون اشتغلت 3 عمود والعمودين اللي بعديهم الاتنين مع بعض. هرجع اشتغل كام عمود بلفه كمان يا بنات؟ احنا زي ما احنا شايفين هنشتغل 4 غرزة عمود بلفة، ده اخر مكان اشتغلت فيه. هشتغل بعد منه 1 2 بعده 3 اللي بعده 4. هيقابلني الزاوية اللي فيها غرزتين، اول غرزة فيهم بشتغل في، انا عندي هنا 2 هشتغل غرزة واحدة بس عمود بلفة فوق الغرزة الاولى،
والغرزة التانية هشتغل فيها كام عمود بلفة؟ هشتغل فيها 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1 تاني في نفس الفراغ 2 تاني 3 4 5. بعد ما خلصنا الزاوية بتاعتنا بنشتغل كام عمود بلفة كمان؟ هنشتغل 3 1 والفراغ اللي بعده 1 يبقى 2 واللي بعده 1 يبقى 3. هرجع هيقابلني الاتنين اللي جايين هاخدهم 2 مع بعض، دي ودي مع بعض تناقص ديكريس 1 والغرزة اللي بعدها 2. معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم ال3. بعد كده هرجع اشتغل كام عمود بلفة بقى؟ هشتغل 9 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد ال9 ايه يا رندا؟ هنشغل 2 مع بعض بنعمل فيهم تناقص ديكريس 1 لغاية نصه 2 لغاية نصه. معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما ال3. هرجع اشتغل دي اخر واحدة اشتغلتها. اشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلاقي نفسي وصلت تاني للغرزتين اللي هنا في بداية الزاوية، هشغلهم مع بعض بعمل فيهم تناقص 1 2 ناخدهم مع بعض. ارجع اشتغل 1 2 3 4. وهلاقي عندي هنا الزاوية اللي فيها غرزتين هاخد اول واحدة بشغل فيها عمود يبقى كده 5، وداخل الغرزة اللي في الزاوية بشتغل 5 غرزة عمود بلفة في تاني غرزة عندي هنا في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 في نفس الفراغ. ارجع اشتغل 3 عمود 1 2 3. ارجع اخد الاتنين دول مع بعض وبعد منهم بشتغل 9 غرزة عمود وبكرر اللي اشتغلناه زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده كده. خلاص السطر بتاعنا اللي فيه غرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين كده قفل لي مربع بشكل مستقل، يعني مفيش فيه اي جزء مش مظبوط في زوايا المربع خالص. طيب في المرحلة اللي جاية بقى نشتغل السطرين اللي جايين او ال3 سطور اللي جايين. احنا طبعا هنا زي ما احنا شايفين اخر عمود اشتغلته هنا، هروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع اشتغلتها في البداية 1 2 3. بسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. هجيب اللون الاحمر تاني واسحبه من هنا
وهرتفع سلسلة، وفوق اول فراغ هشتغل غرزة حشو، وهاخد بعدها سلسلة، هسيب بعدها فراغ واروح للي بعدها اشتغل غرزة حشو، سلسلة، نسيب تحتها فراغ ونروح للي بعدها نشتغل غرزة حشو، سلسلة، نسيب فراغ ونروح نشتغل غرزة حشو، سلسلة، كل سلسلة باخدها بسيب تحتها فراغ، حشو، سلسلة، نسيب تحتها فراغ، حشو. كده اول عمود عندي من الخمسة كده، 1 2 3 4، لا احنا كده ده تاني عمود من 5. سلسلة، هسيب فراغ واروح اشتغل 2 حشو في الزاوية 1، تاني في نفس الفراغ هشتغل كمان واحدة حشو، ارجع سلسلة، هسيب تحتها فراغ واخد حشو، والسطر بتاعي كله بيكون سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة حشو زي ما احنا شايفين، ما عدا الغرزة اللي في المنتصف هنا بشتغل فيها 2 حشو، وبلف المربع بتاعي كله بنفس الطريقة، وبقفل بغرزة منزلقة في السطر دوت في اخر غرزة، في اول غرزة اشتغلناها، وارجع ارتفع تاني سلسلة، وبشتغل بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم، بس طبعا بنعكس الاماكن، هكمل السطر ده بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. كده بنكون خلصنا السطر باللون الاحمر، سلسلة حشو سلسلة حشو، في الزوايا بنشتغل غرزتين حشو. اخر حاجة طبعا كنت اشتغلتها زي ما احنا شايفين كانت حشو بعدها سلسلة، هسيب طبعا فراغ الاخير وهروح لاول غرزة هقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. هبتدي اغير اللون، هسيب اللون الاحمر وهسحب اللون الاسود. انا مش عايزة اشتغل في المكان اللي فوق غرزة الحشو، عايزة اروح فوق السلسلة، همشي بمنزلقة وهعتبرها اول غرزة، هرتفع سلسلة وداخل نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو، وفوق بعدها سلسلة، هسيب غرزة الحشو واروح فوق السلسلة زي ما احنا شايفين، اشغل حشو، سلسلة، بسيب الحشو واروح فوق السلسلة حشو، سلسلة، وهكذا بسيب الحشو واروح فوق السلسلة حشو، سلسلة، بسيب الحشو واروح اعمل حشو فوق السلسلة، اخد سلسلة من فوق، هسيب الحشو اعمل حشو فوق السلسلة، سلسلة، وهروح اعمل اول غرزة، هسيب اول غرزة واروح لتاني غرزة من الزاوية هشغل فوقيها غرزتين، 1 وفي نفس الفراغ تاني 2، وهكذا سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح اعمل غرزة حشو، وبكمل بردك السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. والسطر اللي جاي بيكون كله بغرزة العمود بلفة، يعني بشتغل فوق كل غرزة من الغرز سواء غرزة الحشو او غرزة السلسلة بشتغل عمود بلفة، وفوق الغرزة رقم 2 من الزاوية بشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود بلفة. هكمل السطر دوت وارجع لكم نشوف الوحدة بتاعتنا شكلها ايه مع بعض، ونشتغل السطر الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني وبكده يكون خلص معايا السطر اللي قبل الاخير، والسطر الاخير ختامه مسك خلاص بقى، ونخلص الوحدة بتاعتنا. عارفة انها وحدة طويلة بس زي ما انتم شايفين النتيجة والشكل شكله ايه، مش هنتكلم اكتر من كده. السطر الاخير بيكون بردك باللون الاسود. بعد ما خلصت اخر غرزة حشو اخدت سلسلة، هروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة. السطر الاخير كله بغرزة العمود بلفة، يعني برتفع 1 2 3 وبعتبر نفسي اشتغلت فوق اول فراغ، هروح لتاني فراغ اللي هو فوق السلسلة بشتغل عمود، فوق الحشو بشتغل عمود، وكل الفراغات اللي بتقابلني بشتغل عمود بلفة فوق كل فراغ بيقابلني لغاية ما بوصل للغرزة اللي في الزاوية بتاعتي، بشتغل فيها 3 عمود سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. احنا كده عمود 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 لغاية ما بوصل للغرزة اللي في الزاوية هنا. اول غرزة بشتغلها بشكل طبيعي، تاني غرزة بقى في الزاوية المكان اللي فيه 2 بشتغل 1، تاني في نفس الفراغ 2، تاني في نفس الفراغ 3، وهاخد سلسلة وهروح تاني في نفس الفراغ اشتغل 1 2 3. كده عملت الزاوية بتاعتي زي ما احنا شايفين 3 سلسلة 3.
هرجع اشتغل فوق كل فراغ يقابلني بقى عمود بلفه زي المنطقه دي بالظبط زي ما احنا شايفين. وفي النهايه بيكون شكل المربع بتاعنا بالطريقه دي زي ما احنا شايفين، مع مجموعه تداخل الالوان اللي احنا شايفينها. مربع في منتهى الجمال. اعتقد ان هو كل سنه وانتم طيبين، داخلين علينا الشهور المفترجه رجب وشعبان ورمضان، ان شاء الله يا رب يتعادوا علينا وعليكم وعلى الامه الاسلاميه والعالم كله بالخير واليمن والبركات. يعني تقدري تعملي حاجه كده من شكل الخياميه او شغل الخياميه اللي بيكون كله تطريز وخيوط ملونه وجميله جدا. اتمنى طبعا ان الوحده بتاعتي النهارده تنول اعجابكم وتكون سهله وبسيطه عليكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.